Coucou la famille، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم دابا لقيتوني يلاه لبسنا حوايجنا، غادي نخرجوا ان شاء الله نمشيو نتغداو. عرفتي واحد الحرارة اليوم، الموت ديال الصهد. المهم غادي نمشيو نتغداو ونمشي بغيت نتغدى شي حاجة و bon نضربوا دوره نتوما معايا. صافي هنايا مشينا قررنا صافي غادي نمشيو نطلعوا في téléphérique، c'est mieux ندخلوا ليه، نطلعوا ليه زعما في الصباح. Le prix دايرين ليه 9 euros aller-retour، و aller simple دايرين ليه 6 euros. Aller simple زعما الا بغيتي غير تمشي، ومني كتهبطي على رجليك. غير هو راه ما فيهش بزاف، ماشي بحال ديال اندور فيه تقريبا aller-retour في 25 minutes. هنايا même pas 5 6 دقائق دغيا، داكشي علاش دايرين لينا 9 euros. صراحة كان واحد المنظر روعه روعه غزال، وحتى الجو كان بعدا كاينه الفوق، كانت بعدا واحد النسيمه باردة، كان الجو زوين. كان كيسحب لي غتكون الحرارة الفوق، mais لا الحمد لله كان الجو زوين. هنا في هاد ال partie هادي دايرين accrobranche pour les enfants، je pense يمكن même pour les adultes. المهم دايرين هنايا زوين بالنسبة اللي عنده الوليدات، دوزو تجيبوهم معاكم، دوزو هنايا النهار مزيان. ودايرين les tables كاين فين تاكلوا، لا ديتو معاكم هكذا سناك ديالكم ولا شي حاجة. المهم دوزو النهار تما زوين الجو. صافي هنايا هبطنا تقريبا، بقينا جالسين، جينا مع ديك طلعنا مع تكون 9:30 10 بحال هكداك، نكونوا بقينا هكداك شي ساعتين ولا ساعتين ونص حنايا الفوق جالسين. وصافي هنايا هبطنا، حيت صافي كتوصل ديك 11:30 12 كتبدا واحد الحرارة ما كنقدرش عليها انا، اللي عنده مع الحرارة normal تقدري تبقاي جالسة، اما اللي ما كيتحملش الحرارة تهربي. هنايا مشينا دزنا الكارفور، مشيت تقديت داكشي اللي خاصني. هنايا دخلنا ل Courtepeye تغدينا. انا خديت poisson، filet poisson و légumes grillés، علي خدا saumon و pommes de terre مع le riz. من بعد خدينا les glaces، علي خدا هاد الكاطو هذا وصافي.